اذا متابعي جريدة عبر، اهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في هذا البث المباشر من مدينة طنجه. هاد السيد اللي حدانا والزوجة ديالو اللي الله رزقها الصبر معاه ومع الابناء ديالو، الابناء ديالو اللي محتلين الاملاك ديالو، واخدين له الاراضي ديالو، واخدين له المحلات ديالو، واخدين له كل شيء، وما كيبغيوش يعطيو الاب ديالهم حتى يعني فلوس ديال الدواء باش انه يتعالج. والاب ديالهم اللي يعني خدم وضرب تماره وخدم يعني وقراهم وكبرهم وزوجهم واحد بواحد، راه عنده 9 ديال الدراري و4 ديال البنات. متابعي جريدة عبر، خلوكم معنا نسمعوا من عند الزوجة ديالو اللي مقابلاه وعايش معاها. خلوكم معنا باش نسمعوا. السلام عليكم اخوتي المغاربة داخل المغرب وخارج المغرب. انا عزيزه منيعش، مزوجه بمحمد المعزوزي. انا عملت ال live وعملت ال live مع شوف تيفي، دابا مع هاد الاذاعة، مع اي اذاعة. الصوت ديالي الله يجازيكم بخير. خصني هاد ال live هذا غنعملو، هاد الفيديو هذا بارطاجيوه يوصل لي للملك سيدنا الله ينصرو. انا هاد الراجل ولادو عملوا عليه الحجر، حكمت لهم بالتحجير. دابا انا كنطالب الدوام باباهم حتى كيسمموني ويلا عطاوني ديك الدواء. انا ما بقاليش الصبر باش نسمع انا بزاف ديال المعيور وبزاف ديال الهضرة الخاويه وبزاف ديال هادي. قال لك اسيدي باباهم ماشي مريض، باباهم مخدم كافح ربانا صرف علينا عيد لهم جوجهم، حتى واحد ما كاري، كلشي ساكن في ديور د باباهم، ماشي الديور، في البارتمات، كل واحد عنده السكنة ديالو وبابا عطيها له. دابا انا هاد الراجل كيقولوا ماشي مريض، انا مزوقه فيكم. هذا الفيديو هذا خصني يوصل لسيدنا، يوصل لسيدنا. انا هاد الراجل اللي كيقولوا ماشي مريض ها وحداكم، شوفوها خوتي المغاربة واش مريض ولا ماشي مريض. عيطت نبنو في 4 ديال الليل، قلت له فلان باباك مريض اجي باش نديوه هنا الطبيب، قطع ليا التليفون. عيطت مور صلاة الفجر الاخر اللي خدام في التاكسي، قلت له باباك مريض، قال لي كاين شي فليسات. فويا خما نعيط لهم كيقولوا رزقو عندي. انا مزوقه باقا كنزوق، انا ما غنسكتش. انا في هذا الفيديو تيوصل الصوت ديالي لسيدنا، اسيدنا انا مزوقه فيك، انا مزوقه فيك، الله يرحم لك الوالدين. شوف في هذا السيد، واش هذا السيد هذا نسيبوه؟ كيقولوا عملوا له التحجير، كانوا قابلين الطبيب، مني عطانا الطبيب الدواء قال لك الدواء الطبيب غير كيخرف، هذاك الطبيب عطاه الدواء ماشي مناسب. ودابا سيدنا ها هما شوفوه هدار هدار، قلت هدار، قلتي خاطر شكون اللي دا لك الارض ديالك وشكون اللي مستغل لك المحل اللي عندك في كاستيا؟ محل في كاستيا حنا قرب له الميكرو غير هدار. في كاستيا اسمه واحد المطعم ديالي، محل ديالي واسمه هذا. ولهذا ما يبقى عندهم الارض كانت شنو نقول لكم، هذه السنين كبيرة بزاف، ولكن ماشي نقول عليه. هذاك ديك الموطع هذاك كانت الارض ديالي، وانا بنيت لهم الديور ديالهم، كنا نخدم انا بنيت لهم، كنت نخدم وخدمت لهم الديور ديالهم وخدمت لهم المسائل ديالهم وعدلت لهم جامع هذا. دابا داو لك كل شيء. دابا داو لك الارض. ماشي هما كانوا قتلوني. هادو ولادك؟ ماشي ولادي، انا ما عندي اولاد. لا اللي يجمع عليك، اللي جاو عندك نحاول. هذاك انا كنخدموا عندي، خدموا عندي وعملت لهم الديور. ما بقيتيش كتحسبهم ولادك؟ ما بقيتيش كتحسبهم ولادك؟ لا ما حسبتهمش، لا جوزة مع المرة مشينا عند مشيت عند الاطباء، مش الاطباء، عند وشافوا معايا وهذا ومشاو معايا ووقفوا معايا ومع عندهم وهذا، وعدلوا لي واحد، عطاوني واحد القيمة مهمة، ولكن ما عطاونيش القمه باش نكون انا. واحد النهار انا كندور. وصلت واحد المطاع وجاو داروا بيا تما، جاو واحد الزنقة وجاو شبروني، داروا فيا بزاف. من هذيك في حيدت انا، هربت من المطاع هذاك، حيدت من الحانوت. قربوا عني وهذاك مع المدة كاع ودرت انا ورجعت من ديك المطاع، جبرتهم جاو يشتغلوا فيه، ديك المطاع ديالي. كيخدموا فيه ما كيعطيوهاش، بداو كيخدموا فيه. كانوا خدامين في الحانوت. وكنمشي عندهم انا ما كيعطونيش. الحانوت ديالهم، الحانوت دباباهم، الحانوت دباباهم. الارض فيها 1500 متر بنوت وزين، والارض في حرارين ما كنعرفهاش، ما عرفاش واش 50 ولا 60. والحانوت الكاستيه تقريبا 300 متر مستولين عليها، والطونوبر ديالو الفورد، الطونوبر ديالو خدامين بيها، كيديو بيها القباصه وكيقولوا مخسره، وكيقولوا مخسره. والنهار اللي كنا في العوامه عندي مصوره في الدريبه ديال العوامه، من نهار اللي هودنا l'APJ ديال العوامه مصوره عندي في التليفون، مصوره في l'APJ ديال العوامه، كيقولوا مخسره. هما كيديو بيها، كيسافروا بيها من البحر من الجبال، وما بغاوش يعطيوها له. دابا اما يخويو له الحانوت يعطيوه يكري رزقو، اما يعطيوه رزقو يعطيوني الشهرية. الراجل كيحتاج، لا ماشي غير الدواء، ماشي ضروري غير الدواء، راه هذا مصاريف الراجل. واش الراجل خدام وعيدنا وكلنا وشربنا، وفي الاخر غادي نخليو حنا الراجل لا كسوه، لا كسوه. الصنداله دالقومه، الصنداله دالقومه نتحداهم، هادي عامين من يبداو في المحاكم الى عمرهم الصنداله بضومه دلما باش يحلق، باش يتكسى، باش يخرج، باش الطبيب. الطبيب النهار اللي كيجي ويديوه هنا الطبيب كنسمع السم، السم. فيني هاد الحق ديال المراة اللي مجوجه باش الراجل ديالي يصرف عليا؟ انا عطاني الدار بحال اللي عطاهم هما، عطانا كاملين. هاد الراجل اللي يعطيوه رزقه ما يعملوش فيها الخير، ما يعملوش فيها الخير لا هما ولا انا. انا هزه الواجب ديال المراة، كهزه راجلي، الواجب ديال المراة هزه الراجل، لكن فين رزقه؟ في رزقه حكمت عليه المحكمة بالحجز بالتحجير، يعطيوه رزقه، يعطيوه المصاريف ديالو، يعطيوه العلاج ديالو. كيقولوا ماشي مريض، ها هو المغاربة شوفوه الا كان كذب. انا المغاربة طنجاوه اللي كتعرفوا محمد المعزوزي، شحال من قباص خلص، شحال من معلم دلبني، شحال من، ها هو هادي دار. قلتي خصك تمشي للملك، انا خصني هذا الصوت هذا يتبارطاجا ويوصل لسيدنا. انا هذا ما نقدرش عليهم، راهم 9 رجال و4 بنات ديالو هو، اما ديالي انا عندي بنت وولد، 9 رجال و4 البنات، واللي عيط له في الاربعة د الليل وما شبابه محصور. قسم لكم بالله المغاربة الا عيط له قال لي خلعتيني، كصحاب لي شي حاجة وقعت، وطفى عليا التليفون. الكبير قال لي انا خدام في التاكسي، نهار الاثنين دينا هنا الطبيب جوزنا له، وخا يجي الفيديو طويل عندي ما نعمل لكم المغاربة اللي عطا الله هو هذا. ديناه نهار الاثنين للطبيب، الدواء شراوه، الورقة التحليله حشاوها لي في الورقة في ديك القرطاس ديال الدواء، استنيتهم يجيو من التحليله ما داوهاش، قال لك ماشي ضروري. واش الطبيب عطانا تحليله وماشي ضروري ديال البروستات؟ شنو قال لي بنو؟ قال لي شمن ما كيشرب بابا، انا في العصر مر العصر نجيب لك الماء عين سلطان. هادشي نهار 3 في الصباح إلا جيت، هذا أول مرة كيقول عيجيب له الماء. واش هاد الراجل كيحتاج على الماء؟ الراجل لا ترويله، نهار اللي كيطيح قسما بالله لا ترويله، لا دواء لا مصاريف. وهذا الشيء اللي عطاني انا هاد الراجل، شكون كيخلص لي الماء والضوء؟ شكون كيصرف علينا؟ فينو حقه؟ الحق د هاد الراجل، انا كنستنى الحق د هاد الراجل. اسيدنا انا مزوجه فيك اسيدنا التحقيق. انا الناس كيقولوا عندي الديور ديالو، هاد راجل كيقول لي عطاك الديور، عندك الديور في سيدي ادريس. انا كنقولها وكنعاود وكنعاود وكنعاود، انا الديور اللي عندي في سيدي ادريس يجيو يوريوهم لي. ديما كاين شوية الحرب، كيكذبوا. يكذبوا. ما كاين والو. انت ما عطيتيني شي دار؟ لا، ولكن انا كنعرف بها. انا كما كنتي هذه الدار في سميتي كخرجونا سيبونا في الزنقة، اقسم لك بالله لا كنت عارف الزنقة. 40 عام ديال الزواج مع بابا معاه خرجوني يد لورا ويد قدام. باش كطالب؟ انا كنطالب بالمصروف د هذا الراجل، المصاريف د هذا الراجل من الاتنزدي، من الاتنزدي، التطبيب، الكسوة، العيد ديالو، رزقو. ماشي غنعمل فيه الخير انا ولا هما، رزقو. ياك هما قالوا حفظوا له رزقو، جمعوا له رزقو، كيحديو له رزقو، رزقوني واخا يحديوه له. واش باقي هذا الراجل غيرجع شي زمان اخر باش يرجع يتصرف في هذا الملك؟ ما يرجعش شي زمان اخر باش يتصرف في هذا الملك. دابا واقف على رزقو السيد، دابا محتاج الشيخوخة. لا الراجل الشيخوخة، ما تنساش السن، عمل السن. الراجل في الخرافة المرحلة الثالثة، في المرحلة الثالثة، في المرحلة الاولى، في المرحلة الثانية. السيد خصو الدواء ديالو، السيد خصو الدواء ديالو والمصاريف ديالو، المصاريف ديالو، فهمتي؟ المصاريف ديالو ما نعملوش فيها الخير ديالو، يصرفوا عليه. حفظنا له رزقو، حنا حتلنا له على رزقو. عندك يديوه له الشمايت، ايوا خيطوا له الكفن بالجيام باش نهار اللي يتوفى تعملوا له رزقو في الجيام. هذه واش هذا الراجل باقي غيرجعنا للصحة ديالو؟ الشيخوخة هي دابا خصو يعتنيو به. الشيخوخة الا كانت الشيخوخة ماشي شارف اكثر من الناس، ما شارفش اكثر من الناس. هذا المرض ربي كيسلطو علينا، المرض ربي كيسلطو علينا. انا كنطالب حقه، هاكا الحبيب ديالي طلب حقك من سيدنا. قلتي لي وصلني للملك، انا وصلتك للملك. لا هدار مع سيدنا الله ينصرو، هدار. اذا متابعي جريدة عبر، كما سمعت معنا القصة ديال هاد الاب هذا اللي خدم وضرب تماره وكافح وولد وربى وكبر 13 ديال الاولاد، 9 ديال الدراري و3 عفوا و4 ديال البنات. في الاخر حتى واحد ما عقل عليه، كبرهم قراهم زوجهم وعطاهم كل واحد دار. يعني تخيلوا عطاهم كل واحد appartement، وفي الاخر غيحتلوا على الاراضي ديالو وعلى المحل ديالو اللي كان به عايش، وما بقاوش كيعقلوا عليه حتى بقرعه ديال الماء، قرعه ديال الماء ما كيعقلوش عليه. فلا حول ولا قوة الا بالله، ونتمنوا الله يهديهم ويشوفوا من حال ديال الاب ديالهم. يعني ماشي غادي يعطيوه من جيبهم، يعني غادي يعطيوه غير رزقه، حتى هادشي هذا كامل راه رزقه، هو اللي ضرب عليه التماره، هو اللي كافح عليه. ونتمنوا الله يكون خير.